صباح الخير أو مساء الخير حسب وقت سماعك للبودكاست. منوريني في الحلقة الأولى من سفينة نوح. بقالنا سنين مش قليلة لأسباب كتير مش مهم ذكرها دلوقتي. عاملين فريقين وكل فريق شايل في إيده سلاح خشية الغدر أو تحسبا لأي شيء. بنلقي الاتهامات وعايشين جوا دايرة كبيرة من الغضب والترقب، منعانا نشوف حاجات كتير حلوة حوالينا وجوانا. عشان كده خليني النهاردة أحكي لكم قصة هسميها حكاية النبل النادر. وبالمناسبة في حكايات كتيرة قوي عن النبل النادر، لكن جرت العادة إن حكايات الوجع والشر تكون هي البطلة على سفرة الحكايات. عشان كده في سفينة نوح هحكي لكم حواديت عن ناس حقيقيين عايشين وسطنا، لكن بشرط واحد بس، أو هنسميه رجاء، إننا ما نحكمش على حد بإنه طيب أو راضي، بإنه شرير أو أمير. يجوز يعجبنا طبع أو تصرف أو نستنكره، لكن في النهاية كلنا بشر وكل ابن آدم خطاء. وخليك فاكر من عاب ابتلي. يعني ممكن تسمع حكاية لحد تقول إزاي كده، أنا مستحيل أعمل كده، وإنت واثق قوي من نفسك، هوب تلاقي ديكور اتغير وتلاقيك لابس بدلته وملامحك ملامحه واقع في نفس المطب وتتصرف نفس التصرف بالسحتوت. خلينا نرجع لحدوتتنا، حدوتة النبل النادر. كان يا مكان في العصر الحالي، مش عصر سالف الذكر والأوان، شاب جميل قابل ست جميلة جدا عندها ولد وبنت. الست دي كانت بتمر بفترة طلاق شديدة الأسوأ، وتعنت من طليقها وامتناع عن الصرف ووجع كتير قوي. الشاب ده قرر انه هيتجوز الست الجميلة دي، واعتبر ولادها ولاده، سفر وفسح ومدارس انترناشنال، كان أب وزوج بحقه حقيقي. الولاد اتعلقوا بيه وبقى أبوهم بجد. طبعا انتوا فاكرين ان هي دي الحدوتة، استنوا لسه الحكاية جاية. وبعد كام سنة حصل خلاف كبير أدى لانفصال الطرفين، ولأن البيوت أسرار محدش عارف بالتحديد ايه اللي حصل بعد كل الحب والعطاء ده. لكن لأن الأبوة مش كلمة مكتوبة بحبر على ورق، اعتبر الشاب ده نفسه الأب الحقيقي للولد والبنت، لدرجة إن كل مصروفاتهم ومدارسهم هو اللي بيدفعها بعد طلاقه من أمتهم. ولما اتسأل ليه بتعمل كده، انت لا كنت ملزم بيهم قبل كده ولا بالتأكيد ملزم بيهم دلوقتي، قال لهم على حسب مفهومكم عن الإلزام، أنا ملزم بيهم بدافع رابط الأبوة اللي بيني وبينهم. إذا الشرع خلاني في مقام الأب وبيني وبينهم مشاعر أبوة وبنوة حقيقية، صحيح هما مش من صلبي لكن هما أولادي. ولحد اللحظة دي مستمرة العلاقة بين الشاب الجميل وأولاده اللي بيعتبروه أحلى حاجة في حياتهم، وبيجروا عليه في أي مشكلة أو فرحة أو إنجاز. الحكاية مش فلوس، الحكاية قلب بيحب بصدق وبياخد عهد أبدي على نفسه بالنبل. وتوتة توتة عمرها ما بتخلص الحدوتة، ويا رب تكون حواديت حياتنا كلها حلوة ومش ملتوتة. لو عندكم حكاية عن النبل النادر ياريت تكتبوها في التعليقات. أنا هند الأشعل وده سفينة نوح.